Salam alaikum, bienvenue sur ma chaîne Tout sur l'économie. On va voir les cours de la comptabilité générale de première année de cycle de baccalauréat. Donc, la comptabilité générale du bac est divisée en 3 parties. On va voir, Inch'Allah, les parties des chapitres dans les prochaines vidéos. La première partie concernant initiation à la comptabilité générale. La deuxième, les opérations courantes. La troisième, les opérations courantes. La suite. نحاول انني نشرح لكم بالدارجه لي كور كما كنعرفوا تيكونوا ديمو تكنيك بالنسبه للتلاميذ ديال السيزيام اللي تيكون دومين جديد عليهم تيلقاو صعوبات. Donc on va commencer par la première partie ou بالضبط le premier chapitre. Mais ça n'empêche اننا نقولوا هاد la première partie شنو les chapitres اللي فيها. Donc فيها 5 chapitres. Le premier chapitre, la comptabilité générale et son rôle. Le deuxième, notion de bilan. Troisième, le compte. Quatrième, les composants de résultats. Et le cinquième, le système classique. Pour le premier chapitre, on va l'entreprise et les flux économiques au rôle et objectif de la comptabilité générale. Donc, c'est ce que nous allons dans cette vidéo. Donc, l'entreprise et les flux économiques, définition de l'entreprise. L'entreprise est un système organisé qui produit ou commercialise des biens et services destinés à être vendus sur un marché dans le but de réaliser un bénéfice. Donc l'entreprise هي مقاولة أو شركة. Un système organisé يعني أنها منظمة في خدمتها ما كتخدمش اعتباطا. اش كدير؟ يا إما لا برودكسيون يعني الصناعة يا إما لا كوميرسياليزاسيون يعني التجارة. دونك فين كتبيع هادشي اللي كتصاوب الشركة ولا اللي كتتاجر فيه ان مارشي. الهدف من هادشي كامل بطبيعة الحال أن الشركة تحقق أرباح. دونك قلنا بأن لونتربريز يا إما كدير البرودكسيون ولا الكوميرسياليزاسيون. إلا كانت تدير البرودكسيون يعني الصناعة بالتالي كتشري مواد أولية ماتيير بروميير وكتحولها لبرودوي فيني يعني منتوج. وإلا كانت تدير لا كوميرسياليزاسيون كتشري لي مارشانديز السلعة وكتعاود فيها البيع سون ترانسفورماسيون يعني ما كتبدل فيها حتى حاجه ما كتصنع حتى حاجه كما كتشريها غير كتعاود فيها البيع ولا كتبيع ان سيرفيس. دونك لونتربريز اللي كدير لا برودكسيون يعني اللي كتصنع كنقولوا بانها اون انتربريز اندستريال. وإلا كانت كتشري وكتعاود البيع ولا كتبيع ان سيرفيس هنا كنهضروا على اون انتربريز كوميرسيال. جيسبر يكون واضح. اون باس. On va voir les partenaires de l'entreprise. Les partenaires هما الشركاء ولا معامل كتعامل l'entreprise. شنو عندنا؟ كاين عندنا les fournisseurs. Pour fonctionner, l'entreprise a besoin d'acheter divers biens et services à d'autres entreprises qu'on appelle fournisseurs. Donc شنو هو الفورنيسور؟ هو شركة أخرى اللي كتزودنا بداكشي اللي خاصنا soit de matière première soit de marchandises pardon. Donc اللي غنشريو من عنده داكشي اللي غيخصنا هذيك لونتربريز كتسمى بالنسبه لينا كنعتبروها فورنيسور. و لي كليون سون سو à qui l'entreprise vend le produit de son activité. دونك لي كليون هما اللي حنا كنبيعوا ليهم. دونك هذوك اللي كنبيعوا لهم يقدروا يكونوا شركه اخرى يقدروا يكونوا اداره عموميه ان كليون عادي. دونك تيتسموا لي كليون. كاين عاوتاني parmi les partenaires le personnel ce sont les salariés. دونك هما دوك الناس اللي خدامين في هذيك الشركه. عاوتاني عندنا ليطا هي الدولة. دونك ليطا concerne les différentes administrations et les organismes sociaux. دونك فاش كتمثل لينا ليطا فهادوك الادارات الدولة ضروري كنتعاملوا معاها كنخلصوا الضرائب ainsi de suite. les organismes financiers هما les banques. دونك هادو هما les partenaires de l'entreprise مع من تتعامل او الشركاء ديال الشركة. on passe les flux économiques. Le flux économique est une opération entre l'entreprise et un partenaire. يعني هي واحد العملية اللي كتقوم بها l'entreprise مع واحد البارتنير مع واحد معامل كتعامل كترجم هذيك لوبيراسيون من العملية كترجم بان فلو. دونك هذاك لو فلو يقدر يكون مالي ولا غير مالي. باغ اكزومبل الا شرينا حنا شي حاجة مثلا خدينا ان بيان ولا سيرفيس في المقابل فاش كناخذوا داك البيان ولا سيرفيس كنخلصوا الفلوس. دونك هذاك البيان ولا لو سيرفيس كيتسمى ان فلو فيزيك يعني الطبيعه ديال هذاك العمليه لو فلو الطبيعه ديالو هو فيزيك يعني ماشي مادي.
وفاش كنخلصوا الفلوس الطبيعه ديال هذاك لو فلو فينانسي. داكوغ لحقتاش ماشي شي حاجه لحقتاش شي حاجه اللي هي ماديه. دونك نشوفوا هذا الشيء اللي غادي يوضح لنا لو فلو انتر لونتربريز اي سي بارتنير. باغ اكزومبل ناخذ لونتربريز مع لادمينستراسيون قلنا هي الدوله ولا اداره عموميه. اش كتعطينا الدوله واش كنعطيوها؟ دونك داكشي اللي كتعطينا ولا كنعطيوها تيتسموا لي فلو، دونك لي زوبيراسيون ما بيني وما بين الدوله. دونك الدوله كتعطينا مثلا البنيه التحتيه، تعطينا الاضواء، الشنطيات. دونك هادشي اش كيتسموا دي سيرفيس نون مارشون. شناهي نون مارشون؟ واحد الخدمه اللي تتكون بدون مقابل، يعني فابور، ولا نقدروا تكون بمقابل ولكن الثمن ديالها تيكون رمزي. دونك في المقابل فاش كتعطينا حنا الدوله هاد الخدمات العموميه، حنا كنعطيوها الضرائب دي بريليفمون اوبليغاتوار. بريليفمون اوبليغاتوار هي الاقتطاعات الاجباريه. دونك هادوك السيرفيس اللي كتعطينا الدوله سي ان فلو فيزيك، لحقاش شي حاجه اللي ماشي ماديه. باغ كونط حنا كنعطيها الضريبه اللي هي فلوس، شي حاجه اللي ماديه، دونك هذاك تيتسمى ان فلو مونيتير ولا فينانسي. مثلا ناخذ دوزيام كا باش نزيدو نفهمو لونتربريز مع الميناج. شنو هو بعدا الميناج؟ الميناج هما ناس ساكنين في دار وحده، يعني يا اما يقدروا يكونوا اسره، اب وام ووليداتهم، ولا يقدروا مثلا يكونوا جوج طلبه كاملين مع بعضياتهم في واحد الدار. دونك الناس اللي تيسكنوا في واحد الدار كيمثلوا لينا الميناج. الميناج اشنو كيدير؟ شنو هما التبادلات اللي تكون مع لونتربريز؟ الميناج هو اللي كيخدم في لونتربريز، دونك تيعطي لونتربريز ان ترافاي، ولونتربريز مقابل هذاك لو ترافاي كتعطي ان سالير. دونك هذاك لو ترافاي شي حاجه غير ماديه، وبالتالي سي تاع فلو. شنو الطبيعه ديالو؟ فيزيك. والسالير حنا فاش نعطيوه للميناج سي تاع فلو فينانسي، دونك باسكو في غنخلصو نعطيو فلوس. دونك اي حاجه فيها فلوس تتسمى فلو فينانسي ولا مونيتير، وإلا كان شي حاجه ما فيهاش فلوس غير ماديه تتسمى فلو فيزيك. اوسي هذاك الميناج كيشري دي بيان اي سيرفيس من لونتربريز، كيشريهم يعني كيعطي فلوس كياخذ بيان سيرفيس. دونك هذاك البيان ولا سيرفيس كيتسمى ان فلو فيزيك باسكو ماشي مادي، وداك البايمون ديال بيان ولا سيرفيس سي ان فلو مونيتير لحقتاش مادي. دونك جيسبر يكون كلير. Donc les flux économiques sont des mouvements des biens et services et des mouvements d'argent s'exerçant entre l'entreprise et ses partenaires dans le cadre de son activité. كما قلنا لو فلو هو ديك العمليه اللي كتكون ما بين الشركه والشركاء ديالها ولا الناس اللي معاهم كتعامل، تيكونوا عمليات ولا دي موفمون دو بيان اي سيرفيس اي دارجون. بطبيعه الحال كتاخذ خدمه كتخلصها، كتاخذ بيان كتخلصو. كما قلنا لي فلو ايكونوميك فيهم دو تيب اون ديستينغ لي فلو فيزيك او ريال او لي فلو مونيتير او فينانسي. قلنا الفلو فيزيك ولا ريال شي حاجه ماشي ماديه، ولا كان مادي راه كيسمى مونيتير ou financier. Donc je passe, j'espère تكونوا فهمتوا. Donc on passe à la deuxième partie de le chapitre, rôle et objectif de la comptabilité générale. Donc هادوك لو فلو اللي شفناه دابا اللي كيوقعوا مع بين لونتربريز و لي بارتنير ديالها، لو كونطابيلتي جينيرال كدير لهم نونجسترمون، سيتادير كتسجلهم كل نهار دارت لونتربريز شي اوبيراسيون كتسجلها في الكونطابيلتي ديالها لمده ديال عام، وكنحسبوا النتيجه في النهايه ديال العام. العام كيتسمى في الكونطابيلتي ليكزارسيس. دونك ليكزارسيس واحد لو مولتيبليك اللي غنديو نستعملوه من هنا لقدام. فيما تسمعوا اكزارسيس فهموا بانه هو العام. في العام بيان سور بحال العام العادي حتى هو كيبدا في البدايه ديالو في لو 1 وكيسالي في لو 31 12. Donc la comptabilité générale, définition ديالها est une technique d'enregistrement chronologique كما قلنا هي واحد التقنيه ديال التسجيل chronologique، يعني تيكون لوردر في الايام، ما تنسبقوش نهار على نهار اخر. دونك تيكون le 1 moraha le 2 moraha le 3 ainsi de suite. Donc l'enregistrement chronologique des opérations effectuées par l'entreprise pendant une durée déterminée اللي هي كما قلنا l'exercice. Le rôle de la comptabilité générale شنو الهدف؟ ملي كنسجلوا هذوك لي زوبيراسيون
bien sûr d'une manière chronologique, c'est-à-dire ما نسبقش تاع اليوم على البارح، تيكون الترتيب على حساب الايام. من بعد فاش كنديروا شي حسابات ديالنا كناخذوا من دوك النتائج معلومات، وهذوك المعلومات هي اللي كتنفعنا باش ناخذوا قرارات. دونك هذا هو لو رول دو لا كونطابيليتي جينيرال. بون est un système d'information يعني كيعطينا des informations معلومات permettant saisir, classer et enregistrer des données de base chiffrées, de fournir après un traitement un ensemble d'informations. Bien, هادشي اللي قلنا بطبيعة الحال. Donc note bien, le tenue de la comptabilité générale est obligatoire. يعني حنا ماشي سي فري بان الكونطابيليتي جينيرال كتعاون لونتربريز باش دير شي حسابات وتاخذ شي قرارات وتعرف معلومات، مي تيبقى اصلا لا كونطابيليتي جينيرال اوبليجي باغ لا لوا. لحقتش بها باش كنحسبوا الضرائب اللي كنديو للدوله. Voilà, on a terminé le premier chapitre. On se verra dans le deuxième, Inch'Allah. J'espère que vous avez bien compris. Si vous avez des questions, des suggestions, laissez-moi un commentaire. Et au revoir.